Alexis Sanchez, Lautaro Martinez, Lautaro جول. يا سلام على هذا الجول يا لوتارو يا مارتينيز. جول الأكبر لتسجيل الجول الأول حتى في هذه اللقطة، يمكن حتى في هذه اللقطة يمكن جول. ثانية عندك كرة ممتازة إلى جوردي عالطاير ولكن جول جول جول. بعد ذلك فرصة قائمة، هنا بيدري جول، هنا بيدري جول. الله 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 يا بيدري. بعض الأهداف فران فريد رونالدو هذه الأهداف لا يسجلها سوى كريستيانو. الكعب وصلت الى فرانك ديانج الان يبحث عن التسديد. لا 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 يختنق الان مع رفع لقاء، يمشي مودريتش حتى لوكا بازوكا المرنجيكا جولاسو الثاني. ثمانية وخمسين جارث بيل التصوير. جول عدلو قاعد بلغريني، محاولة لروما، تسديدة يا إلهي يا معلم يا بلغريني. ضربة حرة، تسديدة عالمي، هدف عالمي للاعب عالمي ينشط في فريق عالمي. الكاميروني كرة بمحاولة، الله ماشينغاما أخيرا يكسر التألق. ربما الكرة الثانية، حكيمي سعد حكيمي هدف عالمي للاعب عالمي، هدف من الخلف والخطأ ملعوبة للأمام، حولت هذه خطيرة ما بالجول، الجول محاولة بالله غير معقول يا تاليسكا، المستحيل تاليسكا، الجمال تاليسكا، الإبداع. ليفربول في دوري الأبطال وهذه سانشيز. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على أليكسيس، يا سلام. روعة الهدف، روعة. نعم، ومورينيو بالنهاية الميدان يحط الكرة لهاني زياش، حكيم جول. شنو هذا؟ حكيم جول، هدف من دنيا آخرة، هدف من كوكب آخر، نجم الكرة المغربية، هدف عالمية.